احتلال المعلومات اخطر بكتير من الاحتلال العسكري. لو كنت فاكر ان كلمات المرور بتاعتك مكتوبة بشكل صحيح ومحدش يقدر يعرفها تبقى غلطان. ولو كنت فاكر ان محدش يقدر يبتزك علشان حاطط على ملفاتك كلمات مرور وفي نفس الوقت ماشي معاك حراس برضه تبقى غلطان. لان الفيديو اللي شفناه من شوية ده لأخطر عمليات التجسس على مستوى العالم. الدنمارك، السويد، ألمانيا أأمن 3 دول على مستوى العالم من ناحية الأمن السيبراني. بمكالمة واحدة أو رسالة واحدة من مجهول كل القريبين منك وحساباتك البنكية في خطر، أو زي ما بيسموا على التقنية دي زيرو كليك. يعني إيه زيرو كليك؟ ويعني إيه أمن سيبراني أصلا؟ أنا المهندس عمرو يحيى، وتعالوا نعرف أصل الحكاية ونركن ونشرب فنجان قهوة. واعملوا لايك سبسكرايب وشير. أشوفكم بعد الفاصل. وعلشان نعرف اصل الحكايه لازم نرجع بالزمن حبتين 3 زي ما عودتكم دايما. هنرجع لغايه زمن التلغراف الجميل، واللي ما يعرفش يعني ايه تلغراف عملنا ستيشن كامله عن التلغراف، هسيب لكم الرابط فوق. المهم انا هقول لكم نبذه مختصره في التاريخ علشان الفيديو ما يطولش. في 1834 التلغراف الفرنسي اخترق من شخصين، والشخصين دول سرقوا المعلومات الماليه للبنوك، وبكده بقت اول عمليه قرصنه اتعملت على مستوى العالم. وفي 1986 الروس بدأوا يستخدموا القوة الإلكترونية كسلاح، واخترق قرصان روسي بوابة الإنترنت الألمانية، واخترق 400 جهاز كمبيوتر عسكري علشان يبيع الأسرار للكي جي بي، والراجل ده اتقبض عليه. وفي أواخر 1988 في راجل اسمه روبرت موريس وهو قاعد كده بيشرب فنجان القهوة بتاعه قرر يقيس آخر مدى للإنترنت، وعلشان أغلبية المبرمجين مجانين شوية فراح فاتح الكمبيوتر بتاعه وبرمج دودة. الدودة دي ممكن تنسخ نفسها بشكل رهيب وبسرعة رهيبة، وراح نشر الدودة دي على الإنترنت، وفضلت الدودة تتكاثر وتتغلغل تتكاثر وتتغلغل لغاية ما بطأت العالم كله. ومن هنا ابتدى العالم كله يعمل برامج مكافحة فيروسات، وكانت الخطوة دي أول خطوة علشان العالم يفهم يعني إيه أمن سيبراني. وفي 1995 مهندس برمجيات روسي اسمه فلاديمير ليفن اخترق نظام سيتي بنك في نيويورك من شقته، وأرسل 10 مليون دولار لحسابات تخصه في جميع أنحاء العالم. ومن 1998 ل 2007 واحد اسمه ماكس بيتلر سرق مواقع الحكومة الأمريكية واتحكم عليه بالسجن لمدة 18 شهر. وفي 2001 بعد ما خرج من السجن كان محتاج شوية فلوس، فراح عمل عملية اختراق في 2003 واستخدم الواي فاي وعمل هجمات قرصنة على بطاقات الائتمان، واشترى مشتريات ب 86 مليون دولار واتقبض عليه في الآخر. وفي 2010 طلع فيروس اسمه ستاكس نت وورم. الفيروس ده خبيث جدا وبيسموه السلاح الرقمي الأول، علشان الفيروس ده بيقدر يخترق أنظمة المراقبة والتحكم في المصانع. وقدر الفيروس ده يعطل 5 أجهزة طرد مركزي لتخصيب اليورانيوم في محطات تخصيب اليورانيوم اللي موجودة في إيران. وفي نفس السنة طلع فيروس اسمه زوستروجان، أكيد سمعتوا عنه لأن في ناس كتير عندها الفيروس ده موجود على أجهزتهم لغاية دلوقتي. المهم الناس اللي عملوا الفيروس ده قدروا يسرقوا 70 مليون دولار من البنوك العالمية وحولوها لأوروبا الشرقية. وفي 2011 شركة سوني اخترقت، وكان الهدف الاول ان هم يخترقوا السيرفر بتاع الصور ايام لما كانت سوني بتحتفظ بصور الناس على موبايلاتها، والهدف الثاني السيرفر بتاع بلاي ستيشن علشان يسرقوا معلومات البطاقات الائتمانيه بتاعه 100 مليون عميل. ونجحوا على فكره، والعمليه القرصنه دي كلفت سوني 171 مليون دولار كتعويضات للعملاء. وفي 2015 طلع فيروس على موبايلات الاندرويد اسمه لوكر بين، وده بيقفل الموبايل وعلشان ترجع تفتحه تاني لازم تدفع 500 دولار، وطبعا هتديلهم بطاقة الائتمان بتاعتك. وشوف القهرة، يعني يبقى موبايلك يتسرق وتدفع فلوس وهو معاك اساسا. طبعا بتوع الايفون هيقولوا احنا ملناش دعوة احنا ايفون. هرد عليه واقول له استنى لغاية اخر الستيشن عشان هرد عليك رد يفحمك. بما اني ابتديت الستيشن دي بكلمة احتلال، يبقى اهم شركة لازم اتكلم عنها NSO جروب الاسرائيلية، واختراعها البرنامج اختراق اسمه بيجاسوس، وتقنية اسمها زيرو كليك. ايه هو بيجاسوس وايه هي زيرو كليك وايه علاقة ده بينا اصلا؟ واحمي نفسي ازاي؟ اسئلة كتير، بس عشان نجاوب عليها لازم ناخد شوية قهوة الاول علشان نكمل اصل الحكاية.
وعلشان نجاوب على الأسئلة دي لازم نعرف يعني ايه أمن سيبراني الأول. ببساطة شديدة هو حماية أي جهاز متصل بالإنترنت وإصلاح أي اختراق بيحصل لو الجهاز ده اخترق، وده بيشمل الحكومات والأشخاص العادية والشركات. وعالميا الحكومات لازم تعمل تشريعات وقوانين لحماية البيانات الشخصية من السرقة. طب ازاي بتحصل عملية الاختراق؟ التقنية القديمة المستخدمة هي ملفات التجسس اللي محطوطة ضمن البرامج بتاعة الكمبيوتر اللي معمول لها كراك، واحنا كنا بنستخدم البرامج اللي معمولة كراك لغاية دلوقتي علشان قدرتنا المادية ضعيفة وما نقدرش نشتري البرنامج ده، وعلشان كده اي برنامج جديد او لعبة جديدة بتحملها علشان تعمل لها كراك لازم الاول تطفي برنامج الفيروسات الاول. الطريقة التانية ملفات التجسس اللي بتكون محطوطة على الانترنت، ودي بتدخل جهازك عن طريق ملفات المواقع وهي بتتحمل على جهازك. والوضع الطبيعي لو انت مستخدم متصفح انترنت مشهور زي جوجل كروم او انترنت اكسبلور فانت بنسبة كبيرة محمية، لان الشركات دي بتصرف على امن مستخدميها من الدخول مواقع مشبوهة من ناحية ملفات التجسس. ولو مستخدم متصفح مش مشهور فانت بتعرض حياتك وحياة القريبين منك في خطر، وايا كان المميزات اللي ممكن يقدمها لك المتصفح ده فمفيش اغلى من حياتك. كده نبقى شرحنا عملية التجسس بتحصل ازاي قبل عصر الموبايلات. نيجي بقى لعصر الموبايلات. التقنية القديمة المستخدمة في اختراق الموبايلات ان هي بتجيلك رسالة على الميل او رسالة نصية عادية، ويحاول الهاكر يغريك ان انت تفتح الرابط اللي موجود في الرسالة عن طريق ان يقول لك شاهد قبل الحصر فضيحة فلان، او في عندنا خصومات وجوائز، او يحاول يزور واجهة موقع مشهور علشان تدخل باسورد ايميلك وبيانات بطاقة الائتمانية بتاعتك. الطريقة التانية ان يتعمل برامج موبايلات مهمتها الاساسية كسر حماية الموبايل، لكن ظاهريا ممكن تكون لعبة او اي برنامج تاني زي مثلا برامج الفي بي ان مجهولة المصدر. ولو انتوا عايزيني اتكلم عن اهم البرامج اللي ممكن لازم تتمسح من على الموبايل في الوقت الحالي اكتبوا لي في الكومنتات تحت. احنا كده شرحنا عملية الاختراق بتتم ازاي من وجهة نظر المستخدم. طب تقنيا بتتم ازاي؟ وزي ما شرحنا في السيشن بتاعت من يملك بياناتي، هسيب لكم الرابط فوق ان مفيش حاجة اسمها انترنت بيجي لك عن طريق الاقمار الصناعية، ومفيش حاجة اسمها سحب بيانات. في حاجة اسمها اسلاك انترنت وسيرفر. اي جهاز بتشتريه جديد وبتوصله على الانترنت لاول مرة العالم كله بيعرفك عن طريق اي بي الجهاز ده. واللي ما يعرفش يعني ايه اي بي، الاي بي باختصار شديد جدا ده رقم الجهاز بتاعك زي بصمة ايدك بالظبط. فانت مثلا لو معاك جهاز ابل او اندرويد وحبيت تفتح صورك اللي عندهم فانت تتصل بالسيرفر بتاعهم وتقول لهم انا عايز الصورة الفلانية فبتشوفها. لما جهازك بيكون مخترق بدل ما يتصل بالسيرفر الاول بيتصل بجهاز المخترق الاول، وبعدين جهاز المخترق هو اللي بيتصل بالسيرفر. زمان كان المخترق بيحاول يغريك عشان تفتح اللينك بتاعه وترتبط بجهازه، لكن دلوقتي في حاجة اسمها زيرو كليك. التقنية دي احد تقنيات كتير بيستخدمها برنامج بيجاسوس الاسرائيلي، وهي باختصار مكالمة تليفون او رسالة من مجهول، ومش مهم لا تفتح الرسالة ولا ترد، المهم ان جهازك اخترق بعدها على طول. وبمجرد دخول المخترق لجهازك بيبقى جهازك كله تحت سيطرته، يعني ممكن يفتح الكاميرا ويشوفك، ممكن يفتح المايك ويسمع اللي حواليك، واكيد طبعا معاه كلمات المرور بتاعتك اللي متسيفة على جهازك. يعني نقدر نقول كده بالبلدي انت عريان قدامه. طب احمي بياناتي ازاي؟ وزي ما بيقول المثل الشهير الوقاية خير من العلاج. لو على حجم الشركات فانت محتاج تقرا كتير عن الامن السيبراني للشركات، من ضمنها ان مش اي فلاشة غريبة تدخل على اجهزة موظفينك. ولو على حجم الافراد العاديين فهات ورقة وقلم واكتب ورا مني. 1. تستخدم متصفح مشهور لشركات معروفة وكبيرة. 2. اقفل خاصية حفظ كلمة المرور للحسابات المهمة. 3. فعل خاصية دخول للحساب عن طريق خطوتين. اول خطوة ان تجيلك رسالة على الموبايل او بصمة ايدك او بصمة وشك زائد كلمة المرور الاساسية للحساب. 4. غير كلمة المرور باستمرار، وهسيب لكم في المصادر تحت ازاي تكتب كلمة مرور قوية، لان اسمك او اسم دلعك وسنة ميلادك دي كلمة مرور ضعيفة. 5. قبل ما تنزل اي برنامج على ابل او اندرويد لازم الاول تعرف مصدر اللي عامل البرنامج ده. 6. لو بتتكلم في موضوع مهم سيب الموبايل في البيت واخرج بره اتمشى واتكلم فيه. واخيرا وليس اخرا، اي ابديت بيجيلك لجهازك فاعمل الابديت على طول ونزله، لان الابديت ده بيبقى متحمل عليه ملفات الحماية الجديدة لعمليات الاختراق الجديدة اللي انت ما تعرفهاش. واحد يجي يقول لي انا مالي يا عم، اعمل الكلام اللي انت بتقوله ده ليه؟ انا ما حلتيش حاجة وما عنديش حاجة اخسرها.
هرد عليه واقول له ما عندكش اخت، ما عندكش اسره بتخاف عليهم من الابتزاز؟ باختصار شديد ما تبقاش سلبي، واحمي اسرتك بشويه تدابير بسيطه، لان ممكن الهاكر ده يبعت لهم رساله او باي طريقه من اللي اتكلمنا عنهم ويخترق اجهزتهم ويبتزهم. اتشرفت بمعرفتكم، ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناه، ولو بتتفرجوا من على الفيسبوك لايك وشير للصفحه. وما تنسوش تبصوا على المصادر. ويا ترى هعمل السيشن الجاي عن ايه؟ سلام عليكم.